بسم الله الرحمن الرحيم. هذا اللي هو الجزء الأخير من المحاضرة اللي هي عن ميكانيكال فنتليتر سيميوليشن. هنا بالبداية في عنا قدامنا شاشة الميكانيكال فنتليتر، وفي عنا different parameters فيها. اول parameters اللي هي عن المريض اللي هو الجندر، كم اللي هو الهايت الويت حتى نحدد الايديال بودي ويت. وبناء على الايديال بودي ويت ممكن انا احدد كم انا هذا المريض بيحتاج من تايدال فوليوم. الاشي الثاني اللي هون في عنا اللي هي الريزيستنس للاير ويز، مثلا هون نورمالي 8 مثلا، لكن اذا انا بتوقع انه هذا المريض عنده مشكله بالاير ويز، زادت الريزيستنس، مثل عندنا اكسسيف سكريشنز، او مثلا عندنا في عندنا كينكت ايتي تيوب، او في عندنا ميوكس بلج. هاي راح يرتفع عندنا الريزيستنس، بدل يكون 8 يرتفع عندنا ل 20. وبناء عليه اذا ارتفع عندنا ل 20 راح يرتفع عندنا البيك بريشر يكون هاي، والجهاز بصير يعطينا عندنا هون الارم. يعني مثلا هون بدل 80 نعتمد انه المفروض هون البيك بريشر يرتفع بدل 21، المفروض انه يرتفع مثل ما احنا هون راح نلاحظ ارتفع لعنا ل 43. الاشي الثاني اللي هو من الكومبلاينس لللنج. هلا النورمال كومبلاينس يكون تقريبا اللي هي بحدود ممكن 50 تو 100 170، لكن بشكل عام هي تقريبا 60 65 مل بير سنتيمتر اس 2 او الكومبلاينس فور ذا لنج. لكن اذا كان مثلا مريض عندنا اي ار دي اس، ممكن هذا راح تنزل هاي عندنا الكومبلاينس، بدل يكون مثلا 60 يصير في عندنا اللي هو يصير في عنا اللي هي لو كومبلاينس، مثلا 21 أو 20. إذا نزلت عنا الكومبلاينس المفروض يرتفع عنا كمان البيك بريشر، لأنه راح تزيد عنا ريزيستنس الاير ويز. هون بدل 44 المفروض يرتفع عنا البيك، يعني صارت عنا 50، وبلش هون الجهاز يعطيني الارم انه عندك هاي بيك بريشر. معناها في عنا مشكلة ايذر بالمريض او بالماشين نفسها، اذا كان عندنا مثلا اشي رفع عنا ريزيستنس من سكريشنز، او الماشين صار في عنا سكر عنا البلوك للسيركت، بيرتفع عنا البيك بريشر. آه الاشي الثاني اللي هو اللي عنا muscle effort، ما دام المريض هو sedated and في بعض المرات راح يكون مريض paralyzed، بنعطيه اللي هو بنعطيه اللي هو muscle relaxant، ما راح يقدر المريض ياخذ اي effort، راح يكون كله زيرو. الاشي الثاني اللي بنلاحظه انه هون في عنا، نطلع هون في عنا تو الارمز. الارم هون للتايدال فوليوم 60، لو تايدال فوليوم. ليش؟ مع انه الجهاز احنا بنعطي الجهاز 500 لحتى لما يرتفع عندنا البيك بريشر. بمعنى مثلا لما احنا الواحد بده ينفخ بالون وبحاول انه، وهذا البالون في عندنا ريزيستنس هاي، مثلا الربر كان لهذا البالون سميك، فبدي احاول بكون عندنا الضغط عالي، وبنفس الوقت ما راح اقدر ان اعطيه اللي هو تايدل فوليوم اللي انا بقدر عليه. الجهاز نفسه الميكانيكال فنتليتر بسبب انه في عندنا ريزيستنس هاي ما راح يقدر يعطي التايدل فوليوم، فهون بدل ما يعطي التايدل فوليوم 500 ما قدر يعطي الا 60. لهيك احنا شايفين انه في عندنا هون الارم لو تايدل فوليوم with high peak pressure. يعني معناها بمعنى بحكينا ارجع تاكد من المريض، ممكن هذا المريض اذا عملنا له مثلا سكشن وشلنا هاي اللي هي السكريشنز، او شلنا هاي الميوكس بلوج، ورجع عندنا لو تايدال فوليوم، سوري، رجع عندنا لو ريزيستنس، المفروض انه يتحسن، اللي هم البيك بريشر راح يتحسن والتايدال فوليوم راح يتحسن. نشوف ايش هسا
راح يتغير عنا. هنا رجعت التايدال فوليوم 500، يعني بمعنى بعد ما احنا حلينا مشكلة المريض وتحسن المريض، هنا رجعت التايدال فوليوم، قدر الجهاز يعطي enough تايدال فوليوم. الاشي الثاني اللي بدي اتكلم عنه اللي هو هون الباراميترز معطيني انه هون فوليوم كنترول فنتيليشن، بمعنى انا بحدد فيه التايدال فوليوم والريسبيراتوري ريت، وبكون عندنا البريشر هون اللي هو البيك بريشر فاريبل. والشيء الثاني اللي هو هون عندنا الريسبيراتوري ريت هون 14، في عندي رينج بين 12 تو 20 وممكن يكون لحد 35 بناء على كم انا عندي بدي احافظ على فنتيليشن. بمعنى انه مرضى الاي ار دي اس احنا مثل ما حكينا لازم يكون عندنا لو تايدال فوليوم. اذا عملنا لو تايدال فوليوم، المشكله بلو تايدال فوليوم بقلل عندنا الفنتيليشن، بزيد عندنا من السي او 2. فايش انا ممكن اعدل على هذا المريض حتى ازيد من الواشنج اوت للسي او 2 واحافظ على بي اتش مور ذان 7.25. يعني انا بسمح ببيرمسيف هايبركميا لكن ما تكون لارقام اللي هي تخلي سيفير اسيديميا ليس ذان 7.25. ممكن ارفع من الريسبيراتوري ريت بدل ما يكون مثلا 14 ارفعه مثلا ل 25. 300. الاشي الثالث اللي هو الفلو. مثل ما حكينا الفلو اللي هو سرعة الهواء اللي انا بدي اعطيه خلال الانسبيريشن. اذا كان هاي مثل هاي السيارة اللي انتقلت على سرعة 100 كيلومتر بالساعة، اذا بسرعة عالية من مدينة لمدينة، معناتها الفترة الزمنية اللي راح تقطعها راح تكون قليلة. معناتها الانسبيراتوري تايم اذا كان عندنا هاي فلو اعطينا الانسبيريشن بسرعة عالية بكون الانسبيراتوري تايم قليل، وعلى اساسها بكون في عندنا اللي هو مثل ما احنا شايفين الاي ريشيو فترة الاي اللي هي 1 to 7، يعني 7 اضعاف اللي هي فترة الاكسبيريشن، 7 اضعاف اللي هي فترة الانسبيريشن. لكن انا مشكلتي بالاي ار دي اسهل، هن مشكلتي انه عنده سيفير هايبوكسيميا، فانا بدي ازيد من الوقت للديفيوجن الاكسجين. نشيل هون صوت الجهاز نعمل له ميوت. طيب كيف بدي ازيد من فتره اللي هي ديفيوجن؟ معناها انا بدي اعدل عنا من الفلو. بدل ما يكون هاي فلو بعمل لو فلو، معناتها راح يرتفع عند الانسبيراتوري تايم، بزيد عندنا الديفيوجن الاكسجين. انسبيراتوري تايم هلا 0.3 والاي ريشيو 1 to 7. اذا انا نزلت الفلو ل 20 مثلا، نشوف شو بده يصير عندنا بالانسبيراتوري تايم. المفروض يرتفع زي ما احنا شايفين، كان 0.3 هلا ارتفع عن 0.9. الاي ريشيو كانت 1 to 7 هلا صار 1 to 1.6. الاشي الثاني اللي هو الباترن اوف فلو. اذا كان هذا الباترن فلو كونستانت او بسموه سكوير او بسموه ريكتانجولار مثل ما احنا شايفينه هون، هذا بمعنى هاي السيارة اللي انتقلت من مكان لمكان خلال سرعة مثلا 100 وحافظت هاي السيارة على هاي السرعة خلال طول مسافة الطريق، معناتها راح تكون الفترة الزمنية قليلة. لكن إذا بلشت هاي السيارة مثلا بسرعة 100 وصارت تتباطأ او خلال هاي الطريق، معناتها راح يزيد فترة الانسبيراتوري تايم. يعني هون عندنا الفلو، بمعنى انه الفلو راح يضل ثابت خلال فترة طول الانسبيريشن على 20 لتر بير مينيت. لكن اذا انا عدلته عملته مثلا descending ramp مثل ما انا شايفه هون، هنا بدل كان 0.9 inspiratory time زادت ل 1.8. وهنا ولانه صار descending ramp المفروض انها تقل الاي ريشيو، هلا 1 to 1.6 المفروض انها تقل 1 to 0.3، بمعنى الانسبيريشن مور ذان الاكسبيريشن، او بسموها الانفيرس ريشيو اللي هي فترة الانسبيريشن فترة الديفيوجن اوف اوكسجين مور ذان اكسبيريشن. لكن هنا بدنا نتاكد انه يضل عندنا سي او 2. هلا مثلا سي او 2 عندنا 37 اكسبتبل، لازم نضل متاكدين انه ما دام انا زدت الانسبيريشن وقللت كثير من الاكسبيريشن، لازم اضل متاكد انه ما يتاثر عندنا سي او 2، لانه هنا بقل عندنا الواشنج اوت للسي او 2. الاشي الثاني هون عندنا البيب. بيب مثلا في عندنا هون مثلا 5، لما انا المريض هذا اعمل له انتوبيشن اللي هو نورمال لونج ببلش 3 to 5 سنتيمتر H2O البيب.
لكن بمرضى الاي ار دي اس مثل ما احنا عرفنا انه لازم يكون هذا المريض على هاي بيب. هاي بيب كم الرقم اللي انا ممكن اوصله؟ في عندي باراميترز بتحدد لي لحتى بدي ارفعه لدرجه اللي هي اوبتيمم بيب، يكون في عندنا اللي هو ليس اف اي او 2، يعني التارجت اوف اف اي او 2 ما بدي يكون الاف اي او 2 يكون عندي على 100 ليس ذان 60، لانه اكثر من 60 اف اي او 2 بتزيد عندنا اللي هو بتزيد عندنا الاوتو توكسيسيتي. الاشي الثاني، كل ما انا بدي ارفع البيب لازم اتاكد من البيك بريشر ما يرتفع كثير. ليش ما يرتفع كثير؟ لانه كل ما انا بزيد بيرتفع البيك بريشر، بمعنى انا بدي انفخ بالون، وهذا البالون لما بدي بمعنى لو كان في عنا ريزيستنس عالي وفي عنا بريشر عالي داخل هذا البالون، ما بقدر اعطي تايدال فوليوم. عشان هيك هدول المرضى اذا كان البيك بريشر هاي، حتى لو انا ثبتت انه يعطيه تايدال فوليوم 300، لكن ممكن انه ما يوصل المريض ل 300، لان ما بقدر اعطيه تايدال فوليوم against high pressure. راح نشوف كيف هلا مثلا، يعني ممكن يعني مثلا هون البيب 20، خلينا البيب مثلا 20، وهذا المريض عنده مثلا هاي ريزيستنس، لحتى نشوف لما يرتفع البيك بريشر ايش راح يصير بالتايدال فوليوم. هاي ريزيستنس مثلا عندنا هون 25. نشوف هنا شو راح يصير عندنا. هنا المفروض انه 300 تقريبا 300 اللي هو التايدال فوليوم بياخده، والبيك بريشر لسه عندنا اكسبتابل. بيرتفع عندنا البيك بريشر 40، بصير بعدها بصير عندنا يقل عندنا تايدال فوليوم. هون صار يعطيني الارم لو تايدال فوليوم، واللي عندنا والمفروض يعطي الارم كمان بيك بريشر هاي. اذا هنا مثلا هنا لو تايدال فوليوم، هلا بدنا نشوف مثلا 220، مع ان انا مثبت انه اعطيه تايدال فوليوم 300. والاشي الثاني البيك بريشر هاي اللي هو 40. هون بلش انه المريض ياخذ مرات اللي هي 140، وصار يعطيني الارم على لو تايدال فوليوم. الاشي الثاني اللي هو inspiratory pause، لازم انا نشوف الكم اللي هي كم البلاتو بريشر، يعني ما ممنوع اني اعمل اي تغيير على تايدال فوليوم او حتى على البيب، لازم اتاكد دائما البلاتو اللي هو less than 300. نشوف هون مثلا كم البلاتو الموجود عندي. انا بدي على الجهاز اعمل بوز خلال الانسبيريشن عشان اقيس البريشر بنهايه الانسبيريشن والبلاتو بريشر. نشوف كم عندنا. هل هون عندنا البلاتو، هاي للبلاتو هون لسه ما قاسها. لما بده يقيسها اللي هو هلا عندنا 35، هو هذا مش هذا الاوبتيمم، المفروض اللي يكون عندنا الاوبتيمم less than 30. اكسبيراتوري بوز هاي لحتى اللي هي عندنا اللي هو اذا كان في عند المريض اوتو بيب. ايش يعني اوتو بيب؟ اللي هو كم البيب اللي بيعطيه الجهاز زائد اللي هو الانترنسيك بيب اللي بضل داخل الفيولاي خلال الاكسبيريشن. في بعض الامراض مثل المرضى اللي هم عندهم سي او بي دي بصير في عندنا انترابمنت للغاز انسايد ذا الفيولاي، وهذا الانترابمنت اوف ذا غاز انسايد ذا الفيولاي ويل بيلد اب بريشر. يعني هلا هو المفروض يكون البيب يكون عندنا 20. نشوف كم اللي هو الاكشوال بيب اللي هو اللي داخل الرئه، اللي هو البلاتو اللي هي البيب توتال، اللي سوري مش البلاتو، اللي هو الاوتو بيب او البيب توتال اللي هو مجموع البيب اللي هو 20 بلس اذا كان في عندنا المريض صار في عنده بيلد اب بريشر بسبب entrapment of the gas. نشوف احنا هلا سيناريو لمريض بالسيفير اي ار دي اس، ونشوف ايش احنا ممكن نعمل مع هذا المريض ونحسن، نعطيه الاوبتيمم سيتنجز لحتى نحسن الساتوريشن وبنفس الوقت بنحسن الكومبلاينس لهذا المريض.
نعتبر انه هذا المريض اللي عندنا with severe ARDS. بس نشوي الصوت. هذا المريض عندنا سيفير ARDS وهاي الباراميترز موجودة عندنا. المريض سيفيرلي هايبوكسيك، عندنا 56. ايش انا ممكن اعمل؟ اول خطوة واسهل خطوة اللي هي ارفع الاف اي 2 ل 100. لكن مثل ما احنا حكينا انه لو انه رفعنا الاف اي 2 100، لكن احنا هون دخلنا بالاوتو توكسيسيتي، والمفروض انه المريض خلال فيرست 1 to 2 hours نحسن عند الساتوريشن with FiO2 less than 60 لحتى اقل من الاوتو توكسيسيتي. الاشي الثاني هنا هذا المريض رفعنا هون الاف اي 2، تحسن الاف اي 2 كان 30 صار 68، وراح يتحسن كمان لكن احنا 84. لكن احنا هنا ما وصلنا للايديال سيتنجز. لحتى نوصل للايديال سيتنجز اللي هي البارامترز اللي حكينا لكم اياها. هنا هذا المريض عنده سيفير ARDS، اللو كومبلاينس عندنا 20، والريزيستنس هاي بدل 8 صار 15 بسبب الستيفنس اوف ذا لنج. هذا المريض كان عملنا deep sedation and without any effort، معناته لو كان في عنده اي effort بالبداية خلينا ممكن نضطر نعمل له نعطيه اللي هو muscle relaxant. هنا قدامنا الاي بي جي والبارامترز موجودة عندنا. اول اشي مثل ما احنا اتفقنا لو تادل فوليوم، خلينا بس لو تادل فوليوم 300 مثلا نعتبر اللي هو هنا 57 4 مل بير كي جي، نعتبر انه 300. الاشي الثاني مثلا نعدل من الالارمز. نعدل هون. تمام. نزلنا من التادل فوليوم معناتها قللت من فنتيليشن، بدأت البي اتش تنزل 7.29. هنا لسه احنا اكسبتابل ما دام البي اتش مور ذان 7.28 والاشي الثاني البي سي او 2 ما عندي مشكله يكون في عندي بيرمسيف هايبركابنيا ما دام البي اتش مور ذان 7.25. بدأت البي اتش تنزل اكثر، معناتها انا هنا بدي احسن من الفنتيليشن. كيف بدي احسن من الفنتيليشن؟ بدي احسن مش من التايدال فوليوم، لانه بدي احاول يكون لو تايدال فوليوم حتى اقل من الفوليو تروما واللونج انجري. هنا بدي ارفع عندنا من ريسبيراتوري ريت، بدل ما يكون مثلا 14 بنرفعه مثلا 25، ونشوف ايش هلا بدل البي اس 7.21 المفروض انه يتحسن. خلينا نشوف هيك ايش ممكن يتحسن. كان هلا البي سي او 2 عندنا 73 بلشت تنزل عندنا 70 69، والمفروض انه بعدها بتتحسن عندنا البي اس 7.22 7.23. الاشي الثاني اللي هو ايش انا ممكن كيف بدي احسن عندنا من الاكسجينيشن لهذا المريض لحتى احسن الاكسجينيشن، لانه هاي مشكله المريض الاساسيه الاي ار دي اس اللي هي بكون عندنا سيفير عندنا سيفير هايبوكسيا. معناتها انا بدي اقلل من الفلو. اذا قللت هلا اذا بدي اقلل من الفلو معناتها راح ازيد من الانسبيراتوري تايم مثل ما احنا اتفقنا. هون بدل الفلو بدل يكون 60 ننزل الفلو 20، والافضل يكون عندنا هنا الباترن اوف فلو. هنا صار في عندنا الاي ريشيو 1 بدل من 1 to 7 المفروض انه ينزل 1 to 1.6. more inspiratory time معناتها more diffusion للاكسجين، المفروض يتحسن عندنا كمان الساتوريشن. لكن احنا لسه هنا عندنا على اف اي 2 100 saturation 95 البي او 2 78. لكن لحتى انا احسن كمان بنشوف هنا كمان الباترن اوف فلو بدل ما يكون كونستانت مثل ما اتفقنا يكون descending ramp لحتى ازيد من inspiratory time. ولسه احنا عندنا بعد ما احنا حسنا الريسبيراتوري ريت والتادل لو تادل فوليوم، احنا هون عندنا البي ات 7.34 معناتها احنا مور ذان 7.25. رجعنا هون لما عدلنا عندنا الباترن اوف فلو descending نزلت كمان عندنا الاي ريشيو، بمعنى انه صارت inverse ratio inspiratory time more than expiratory time 1 to 0.3.
او inverse ratio. لكن هل هذا الاشي لسه هو كافي لهذا المريض؟ المريض عندنا هون لسه على FiO2 100. ايش انا ممكن اعمل هون؟ بدي ارفع من البيب. البيب عندنا هون لهذا المريض بدل مثلا نكون 5 نرفعه ل 15. نشوف ايش ممكن يصير مع هذا المريض. عندنا هنا الادق، عندنا البي او 2 78 المفروض يبلش يرتفع بعد ما انا رفعت البيب. ارتفع ل 95 وارتفع ل 100 O2 saturation، تحسن مع هاير بيب. لكن هل هذا البيب with this tidal volume هون عندنا الباراميتر سيف لهذا المريض؟ مثل ما حكينا السيفتي لازم عندنا يكون البلاتو بريشر less than 30. كيف بدي اعرف انه البلاتو بريشر less than 30؟ انا على الجهاز بنعمل اللي هو الانسبيراتوري هولد ونشوف كم عندنا البريشر، البلاتو بريشر at the end of inspiration. هون عندنا البلاتو، وهلا المفروض انه يعطينا كم صار عندنا البلاتو بريشر 31 يعني او 35. ايش انا ممكن ان اعدل في هاي الحاله؟ انا لسه عندنا مشكله بتزيد عندنا من اللنج انجري. ايش لحتى انا اعملها؟ فانا بقلل عندنا هون من التايدال فوليوم. كيف بدي اقلل من هاي؟ هون بدل 300 لسه عندي انا هون في عندي رينج بين 4 to 6 4 to 8 مل بير كي جي. ممكن انا اعدل فيها لحد مثلا هون 250 تايدال فوليوم. وما دام ان نزلت من هذا الفوليوم ممكن تزيد عندنا من الاسيديميا. لو زادت الاسيديميا ممكن انا ارفع من الريسبيراتوري ريت، لسه في عندي كمان رينج لحد 35. هون انا قللت من هذا الفوليوم، النتيجه انه ليس بيك بريشر، وكمان البلاتو صرنا احنا 29. وبنفس الوقت كمان عندنا الدرايفنج بريشر اللي هو المفروض لمرضى الاي ار دي اس، الدرايفنج بريشر اللي هو بلاتو بريشر ناقص البيب يكون less than 15. هيك بقلل عندنا من الانفليشن اند ديفليشن خلال الانسبيريشن اند اكسبيريشن. ما دام اقل من 15 معناتها راح يضل في عندنا ريكروتمنت اوف ذا الفيولاي، بقلل يعني ما راح يكون في عندنا شيرنج فورسز او اللي هي راح تزيد عندنا من اللنج انجري. هون خلينا نشوف. هيك احنا وصلنا الاوبتيمم عندنا. هذا المريض عنده ساتوريشن 97 PO2 100 O3. لكن انا مثل ما حكينا التارجت بين 55 to 80 or to 90 اللي هو البي او 2 لمريض الاي ار دي اس. انا هون بنبدا في هاي المرحله نعمل عندنا ويننج اوف FiO2. ويننج جرادولي، بدل ما راح ننزل من 100 to 60 مباشره، لكن ننزل اللي هو كل 15 minutes او ننزل بالFiO2. هون كان 100 صرنا 90، هون بلش ينزل عنا البي او 2، لكن احنا بالسيفتي بالسيف سايد. بنفس الوقت رجعنا مثلا نعمل هون عنا ويننج مور ويننج with FiO2 80 gradually بننزل فيه لحد ما احنا نوصل 60. هاي اللي هي خلينا نعتبرها اللي هي اول الساعات الاولى في لهذا المريض. بنفس الوقت في شغله دائما ضروريه، اي مريض من وحطينا له اللي هو هاي بيب، لازم نتاكد انه المريض هيمودايناميكلي يكون ستيبل، لانه هاي بيب معناتها انكريز ان انتراثوراسيك بريشر، معناها انه بقل عنا الفينس ريتيرن، والقل عنا الفينس ريتيرن بقل عنا اللي هي الكاردياك اوتبوت فروم ذا رايت سايد اوف ذا هارت، معناتها المريض بيصير مور هايبوتنسيف. اي تعديل هلا اذا كان مثلا اي تعديل بالبيب معناتها لازم نرجع نتاكد من البيك بريشر. الاشي الثاني انا بدي احكي، لو نفترض انه هذا المريض انا وصلت عندنا هون 60، انا هون وصلت عندنا 60 وكان هذا ال 60 FiO2، وكان هذا المريض لسه عندنا انه لسه بصير في عندنا مور دي ساتوريشن. ايش انا ممكن اعمل؟ بعمل هون اللي هو ريكروتمنت مانوفر. ايش يعني ريكروتمنت مانوفر؟ يعني اللي هو برجع بتاكد هذا المريض deeply sedated يعني and even sometimes paralyzed.
لحتى وبنفس الوقت بتاكد من البلد بريشر، من ريسبيراتوري ريت، المريض هيمودايناميك ستيبل، لانه لو بدي اعمل ريكروتمنت راح ارفع البيب هاي بيب ل 30 سنتيمتر اتش 2 او، ولازم هذا المريض يكون ديبلي سيديتد لحتى يتحمل الهاي بيب، وبنفس الوقت لازم يكون البلد بريشر ستيبل لحتى مع الهاي بيب ممكن يصير المريض هايبوتنسيف، ما يصير اللي هي ما يصير عنده بروفاوند هايبوتنشن ويدخل في عندنا كومبليكيشنز. برجع برفع هون مثلا احنا على 60 اف اي 2، المريض عندنا المشكله انه هايبوكسيك 87. بنفس الوقت لسه احنا الاذر باراميترز كويسه، عندنا بيرمسيف هايبر كابنيا بي اتش مور ذان 7.25. ايش انا ممكن اعمل؟ حكينا اللي هو ريكروتمنت، بدل 15 ممكن ارفع ل 30، لكن بنفس الوقت لازم تضلها عيننا على البلاتو بريشر. بدي ارفعه ل 30 سنتيمتر اس او فور 30 سكندز، ل 30 ثانيه. خلال هاي 30 ثانيه بصير في عنا ريكروتمنت وبتحسن عنا الاكسجينيشن. في بعض المرضى هون هلا هاي المريض رفعناه ل 30، المفروض انه يتحسن من 87، يصير عندنا يتحسن الاكسجينيشن. في بعض المرضى بصير في عندهم اللي هو السيفير، بزيد عندهم الهايبوكسيا خلال الريكروتمنت في فترة هاي 30 ثانية، لكن لما ارجع للبيز لاين اللي هو بعد 30 ثانية المفروض اني ارجع للبيز لاين، المفروض انه يتحسن المريض، يتحسن اللي هو الساتوريشن، اوتو ساتوريشن. بدل هاي 30 برجع له ل 15. ورجعت هنا كان صار هايبوكسيك، لكن بعد ما انا خلصت الريكروتمنت تحسن. اللي بعد ما كان 30 زدت فيه للبيز لاين ل 15، ومرات بنضطر ان لهاير بيز لاين، لانه هذا المريض ما دام انا محتاج اعمل له ريكروتمنت مانوفر معناتها المريض عنده سيفير اي ار دي اس، وعلى الاغلب راح يحتاج هاير بيب، لكن ضل عندنا انه البلاتو بريشر ليس ذان 30 زي ما احنا شايفينه 29. هون احنا شايفين انه على ال 60 قبل الريكروتمنت مانوفر على 60 اف اي 2 كان عندنا ساتوريشن 87، بعد الريكروتمنت مانوفر تحسن عندنا ساتوريشن ل 95. هذا اللي هي في بداية هاي المانجمنت المريض هذا الاي ار دي اس. لكن بعدها على على الايام اللي بعدها، إن اذا صار المريض عنده تحسن ان هيز كلينيكال ستاتس، التشيست اكس راي مور امبروفمنت ان بالاوباسيتيز اند اي ار دي اس، هون معناتها في هذا الوقت الكومبلاينس راح تتحسن، بدل تكون 20 راح تتحسن ل 40. والاشي الثاني بقل عنا الريزيستنس مع الوقت، بدل مثلا 15 نعتبر انه صار 10. وهيك بهذا الوقت راح نرجع ان ما نضطر نعمل اللي هو لو تايدال فوليوم، لانه في هذا الوقت صار المريض عندنا في هذا الوقت صار المريض بهذا الوقت صار المريض احسن عنده الكومبلاينس، معناتها راح يحتاج تادل فوليوم، بيتر تادل فوليوم، مثل بدل ما يكون 250 بصير ارفع فيه مثلا ل 350. والاشي الثاني بصير احسن عنا، والبيب ما في داعي يكون هاي بيب، بصير انزل بالهاي بيب، نفترض انه عملنا مثلا وصلنا ل 10، طبعا لازم يكون gradually. ونشوف ايش عنا اللي هو المفروض يتحسن عنا saturation، كان 88، المفروض انه مع الوقت يبلش يتحسن، لانه هنا اتحسنت عنا اللي هي الكومبلينس لهذا المريض، ارتفع عنا ل 90. برجع بصير ارفع عنا من اللي هو التايدال فوليوم، هذا طبعا على وقت اللي هو التحسن لهذا المريض على الايام اللي بعدها. ونرجع هون مثلا ما في داعي نضلنا على هاي بيب، ممكن ننزل بالبيب. والنهاية هاي اللي هي طبعا بعدها لازم احنا نصير نعدل اللي هو المود للفنتليتر، بدل ما يكون اللي هو يصير عندنا فوليوم كنترول، بنبلش نعمل اللي هو نبلش
نبلش نعمل ويننج للسيديشن، معناتها المريض ببلش ياخد effort. والاشي الثاني اللي هو ببلش المريض غير ما دام انه بلش ياخد ايفورت، ما في داعي يضل يكون على فوليوم على اللي هو اي سي مود، بصير وخففنا من السيديشن، ممكن اللي هو نحوله ل اس اي ام في، وبالنهايه لبريشر سبورت، ونعمل اكسبيشن. طبعا الميكانيكال فنتيليتر ويننج في له تفصيل كثير وبيحتاج محاضرة ثانية. وبتمنى تكون هاي المحاضرات اللي قدمتها تكون يعني مفيدة إن شاء الله. وإذا في أي تفصيلات أخرى إن شاء الله بنقدر إن نعمل كمان محاضرات يكون فيها إن شاء الله إفادة. يعطيكم ألف عافية.